السلام عليكم زبائننا الكرام، ال promotion هايلة جبناها لكم. غادي نبدو لكم بحاجة nécessaire الاولى ومن بعد نروحوا للفوركس. كاين غرفيه هايلة، الغرفيه سومه الشابة 15 mille، هايلة 15,000 تاع 20 mille و 25 mille، هايلة ب 15 mille. quantité مكاش بزاف، انا جايبين 100 حبه، ما تلومونيش جماعة. وجماعه تاع عيطوا في التليفون خلي لي هذه طبيعة، اللي يحضر يدي صح. جبنا لكم تاع papier hygiénique اللي كانت دير 50,000 و60,000، شحال سومي؟ 25 mille، 25,000. هايا 25,000، كان لا 50,000 لا 60,000، 25 mille. جبنا لكم تاع papier essuie-tout، هايا لا شحال في ميسكم هادي؟ 40 mille، 40,000، 40,000. كانت دير 70,000 وكاين اللي كيبيعها 85، 40,000. جبنا لكم هادو تاع المفاتيح اللي تعلقوا فيهم المفاتيح، سوما طرطق 18 mille، 18,000. فيهم les couleurs، فيها ال blanc هاولا، فيهم ال rose، فيهم هاد ال marron. عندنا هاد الصناديق يديروا فيهم الماكياج، يديروا فيهم البارفان، يديروا فيهم في بزاف صوالح، 50,000، 50 mille تاع اللي كانوا يديروهم 90,000 و80,000. كاين هاد السلة تاني تاع البارفان هذا 50 mille. هذه هي ال promotion تاع اليوم، quantité ما كاش بزاف، ايوا تالي ما يلحقش.